اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مرة تانية. الحقيقة يسعدني النهاردة ويشرفني ان انا اعلن عن كتاب كلينيكال دايجنوزس، وهو احد الكتب، وما هو الحقيقة ما يعتبرش فقط كتاب، يعني انا بسميه الديجيتال ميديكال اسيستنت او كلينيكال ميديكال اسيستنت، مساعدك الطبي او مساعدك الطبي. لان احنا لما بنشوف شورت مثلا، يعني في حياتنا العمليه، خلينا في حياتنا العمليه لما بنتخرج بالذات، وفي الاعراض كتيره جدا والسيمتومز كتيره، بيبقى الواحد عاوز يعرف ايه اهم مجموعه اسئله في خلال دقائق يسالها، والانتربريتيشن بتاعها تقوم توجهني انا للبريليمينري دايجنوز، او توجه الطبيب المعالج للبريليمينري دايجنوز. فانا هنا مجموعه حاجات مش يعني رائعه مجمعها، من هيديك لابدومينال بين لشيست بين، فوق ال 600 صفحه ديجيتال ميديكال اسيستنت. هو مش يعني تستخدموه كاسيستنت، لانه انت مثلا جات لك حاله هيديك، جال حضرتك حاله شيست بين، في بدايه حياتنا العمليه بنبقى محتاجين ندوس شيست بين، ايه الاسئله اللي اسالها مره اتنين خلاص هتبقى جوه الدماغ. برضه في الشورت كيسز ساحر، سواء شورت كيسز في الفاينل يير ميديكال اكزامز، الارب بورد، الام ار سي بي، يعني فيها ليها شورت كيسز، يو اس ام لي، كل الحاجات دي كشورت كيسز عامه في الميديسن هي تمثل الحياه العمليه. بشوف حاله وعاوز اسال كام سؤال في السريع واوصل لبريليمينري دايجنوز. هذا الاسيستنت او الديجيتال ميديكال اسيستنت ده كلينيكال دايجنوز، انا موجود عندنا دلوقتي في ميدليرن دوت اكاديمي، وهيتاح مجانا في النكست 72 hours لكل اي حد يدخل يعمل انرولمنت. والله كان واحد خلاص نصيبه، كانوا 1000 كانوا مليون حظهم، بس في خلال ال 72 ساعه الجايه بعد كده ممكن يبقى بفلوس، ويجي الناس يقول لك يا فاتنتي خلاص تو ليت. يعني هي يا ريت تقولوا لبعض، عشان زي ما عاوزين ننشر العلم انتوا كمان تساعدوا، اعملوا له شير على الفيسبوكس بتاعتكم والحاجات اللي بتستخدموها دي، السوشيال ميديا والحاجات دي، او قولوا لزمايلكم، بحيث ان هي دي تتعرف في يعني عند الجميع، لانها 72 hours، 72 ساعه، اي واحد مشترك هياخده على طول فري. اصل في ناس بتسال طب لو اتغير السعر، لا مش هيشري على اللي اخده في ال 72 ساعه الجايه دي، بعد كده بقى ده وضع تاني. لكن لو واحد اشترك النهارده او بكره او بعده خلال ال 72 ساعه دي، وانا اهو هحسبها ايه على ساعتي ايه من البدايه اهو، هنبص عليها ونحسب. فالمهم انتوا عشان توصلوا له ندخل بس نكليك اللينك تحت هذا الفيديو، هتدخلنا على midlearn.academy. هنلاقي الادي الكلينيكال ميديكال اسيستنت اللطيف ده، وهتدخلوا بقى تتفرجوا. ايه لازم تنرول عشان تشوفوا كل حاجه، يعني عشان نشوف كل حاجه لازم نحط الايميل انرولمنت فري في ال 72 ساعه الجايه، وهناخده فري كمان، يعني هتقتنوه. ونبدا بقى نتفرج، ندوس على الهيدك، ندوس على شيست بين، ندوس على ابدومينال بين، ندوس على اكيوت دايريا، ندوس على كرونيك كونستيبيشن، ونتفرج ايه ونتمتع بالعلم والامراض الباطنه الجميله. واهلا بيكم معانا في ميدليرن دوت اكاديمي، واهلا بيكم في الكلينيكال ميديكال اسيستنت في ال 72 ساعه الجايه. يا ريت تقولوا لزمايلكم وزميلاتكم، عشان ايه بعد كده ناس بتبعت يقول ما عرفناش. فيا ريت انتوا تقوموا بهذا الدور، زي ما انا بحاول انا انشر من عندي العلم، انتوا كمان انشروه للاخرين يا ريت، عشان الكل يوصل، يعني يوصل له العلم، من يعني ما يبقاش ليميتد على مجموعه معينه فقط اللي هو عرفه وداخله بس، لانها مش هتضير حد لما يقول للاخرين، يعني بحيث يقدروا ياخدوا. دي هديه مني وانا مبسوط بكده جدا، وسعيد ان انتوا تستخدموه في حياتكم العمليه، في الشورت كيسز، في بريباريشن لنفسكم في الاكزامز الى اخره. وهو قيمته الاساسيه الحقيقه القويه جدا في الحياه العمليه رهيب، وفي الشورت كيسز من احلى ما يمكن برضه. فاهلا بيكم مع الكلينيكال دايجنوزيس الفري ديجيتال ميديكال اسيستنت، هديه ليكم 72 ساعه الجايه هتاخدوه فور فري. اللي يقدر يدخل يقتنيه اهلا بيه، بس ينرول بالايميل او تنرول بالايميل. يا اهلا بيكم، شكرا جزيلا، باي باي.